Salam alaikum. On continue avec la série numéro 2. On va essayer de nommer cette molécule. La molécule, elle est représentée dans cette figure. D'accord. Là, on cherche la chaîne principale. La chaîne principale, c'est la chaîne la plus fonctionnelle. Ce n'est pas la chaîne la plus longue. Parce qu'on observe qu'il y a des fonctions. La fonction, c'est un alcène, 3 alcènes, alors c'est un triène. La chaîne principale, c'est la chaîne la plus fonctionnelle. Mais j'ai dit, mais ce n'est pas la plus longue. Qui compte le nombre de fonctions, on va trouver la chaîne la plus longue. Alors, là, on a pour cette chaîne nombre de carbone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, c'est un non. أيوة. triène non. On a triène. فيه 3 alcènes. الترقيم يقدر يكون منا ولا منا. نرقبو دو تيل فاصون وين لي فونكسيون يهزو لي الترقيم الأصغر. نكون نبدا منا. راح تكون الوظيفة الأولى في الكربون رقم 2 3 4 كربون رقم 5 والكربون 6 7. لو كان يكون الترقيم في الاتجاه هذا راح يكون 1 2 راح يكون في الرقم 2 قلنا قبل 2 5 7 والترقيم في الاتجاه هذا راح يكون 2 4 2 4 5 6 7 2 4 7 8 9. داكور. إذا الترقيم صحيح هو في الاتجاه هذا بالنسبة لاشين تاعنا. الوغ سي ان نونا دو 4 7 تريان. هذا بالنسبة للترقيم بالنسبة لاشين برينسيبال. دوك نروحو للجذور. أنا جذر في رقم 6 اللي هو 6 ميتيل، وعندنا جذر متفرع في الكربون رقم 7. نخير أطول سلسلة في الجذر اللي هي هذه هي ولا هذه نفسها، كنلحق الكربون هذا الاتجاه هذا ولا هذا نفسه، وندير ترقيم 1 بريم 2 بريم 3 بريم 4 بريم 5 بريم 6 بريم 7 بريم. الوغ سي ان هيبتيل. الهيبتيل تاعنا فيه جذور. في الان بريم عندي سك بيتيل، في الكات بريم عندي جو مكسكوز سي با سك ستان ايزو بيتيل. وعندنا في الكات بريم سي ان سك بيتيل، وعندنا في 5 بريم ميتيل. نرتب هذو الجذور في الهيبتيل تاعنا. راح نبدا بالايزو ومن بعد ميتيل ومن بعد سك بيتيل. الوغ سمينا لهنا الجذر تاعنا، راح نسميو لو كومبوزي تاعنا. عندنا الجذر تاعنا الكل يبدا بالايزو بيتيل والجذر هذا الوغ نبداو نسميو الجذر هذا قبل الجذر في الكربون 7 نسميوه قبل الجذر رقم 6 على جال الأوردر الفابيتيك. الوغ نكتبو الكومبوزي تاعنا بالشكل هذا. داكور. كما قلنا راح يكون في 7 1 ايزوبيتيل 5 ميتيل 4 سك بيتيل هيبتيل 6 ميتيل نونا 2 4 7 triène. On passe maintenant à une autre molécule. On a la molécule là, c'est un cycloalcane. Cycloalcane. Nombre de carbone في السيكل تاعنا قدا كاين 1 2 3 4 5. 5 ça veut dire c'est un cyclopentane.
بنتان. لو سيكلو بنتان تاعنا فيه جذور، كاين جذر الكربون هذا، كربون هذا، كربون هذا. نرقمو دو تيل فاصون باه الجذور يهزولنا لي زانديس لي بلي فابل. باه ندير الترقيم نقدر نبدا من 1 2 3 ولا نبدا العكس 1 2 3. نقدر ندير الترقيم في الاتجاه هذا والاتجاه. راح يكونوا لي سيبستيتيو عندهم نفس لي زانديس. الوغ لهنا جو في شوازير دو تيل فاصون وين يكون لو بروميي سيبستيتيون يكون هو الأول في الأوردر ألفابيتيك. هذا سي ان إيتيل، هذا سي ان ميتيل. إذا الترقيم الصحيح راح يكون في الاتجاه 1 2 3. إيتيل قبل ميتيل. ونسمي الجذور. هذا إيتيل، هذا إيزوبروبيل، هذا 1 إيتيل، هذا 2 إيزوبروبيل، و 3 سي ان ميتيل. نكتبهم مع لو سيكلو بنتان بار اوردر الفابيتيك. كومبوزي تاعنا راح يكون الاسم تاعو 1 ايتيل، 2 ايزوبروبيل، 3 ميتيل سيكلو بنتان. نروحو دوكا اون اوتر موليكول. عندنا لا موليكول، عندنا لا موليكول هذه سي ان بيسيكلو الكان، بيسيكلو الكان. Pour nommer les composés bicycliques, bicycliques ce sont deux cycles qui sont reliés avec un pont. Ben نسمي les composés bicycliques نسميهم على وزن بي سيكلو، بي سيكلو. نحل قوس ندير بوان، راح ندير دي زانديس لهنا. الكان، الكان راح نحسب عدد الكربونات اللي كاين في لي دو سيكل. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 9. 9 ça veut dire c'est un bicyclo nonane. C'est un bicyclo non. C'est un bicyclo nonane. داكور. دوكا نولي للترقيمات هذو. الترقيمات، الترقيم اللي راح نديرو لهنا هو عدد الكربونات اللي كاين في السيكل الكبير. جينيرالمون يقدر يكون عندنا نفس لو سيكل، يقدر يكون عندنا واحد كبير واحد صغير. دائما الترقيم نبداو بلو سيكل الكبير اللي هو هذا. نحسب عدد الكربونات اللي كاين في السيكل الكبير وما نحسبش لي كربون اللي كاين في لو بون تاعنا. 1 2 3 4. كاين 4 كربون في السيكل الكبير. ونروحو للسيكل الصغير قدا فيه كربون 1 2 3 فيه 3 كربون. ولو بون تاعنا ما فيه حتى كربون. وبعدين اون دون ان اكزومبل وين يكون فيه كربون. داكور. بالنسبه للترقيم دائما في لي بيسيكلو نبدا بلو نو. هذا يقدر يكون هذا هو نيميرو 1 ويقدر يكون هذا هو نيميرو 1. ودائما نرقمو السيكل الكبير قبل السيكل الصغير. الوغ السيكل الكبير لهنا نرقمو السيكل الكبير دو تيل فاصون باه يكونوا لي زانديس الجذور تاعنا عندهم دي زانديس لي بلي فابل. الوغ الترقيم الصحيح راح يكون في الاتجاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9. صافي دير الجذور تاعنا وراهم. كاين جذر في 2 جذر في 3 وجذر في نيميرو 7. عندنا 2 3 ديميتيل و 7 إيتيل. دي ما يدخلش في الأوردر الألفابيتيك. صافي دير نبداو ب 7 إيتيل 7 إيتيل 2 3 دي ميتيل بيسيكلو 4 3 نونان. داكور. نبدا نروحو نوتر كومبوزي بيسيكليك. واش هو لهنا لو بون تاعنا فيه دي كاربون. عندنا لو بيسيكلو توجور قلنا نرقمو الترقيم التسمية تاع لي بيسيكلو دائما راح يكون بيسيكلو نحل دو بارونتيز ونشوف قدا كاين كربون. عند الكربونات في الكومبوزي بيسيكليك قدا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الوغ البيسيكلو ديك واش هو عندنا انالسين. بيسيكلو ديك عندنا انالسين ايسي. الوغ نروح للترقيم. توجور قلنا نرقمو نشوفو السيكل هذا هو لو بون تاعنا. هذوما لي دو نو. نشوفو قدا كاين كربون
السيكل الكبير عندنا 1 2 3 ولا هنا 1 2 3 صافي دير لي دو سيكل كيف كيف. ما عندناش سيكل كبير ولا سيكل صغير، لأن عندنا 3 في السيكل هذا اللي منا، واللي منا ثاني عندنا 3. وعدد الكربونات في لو بون تاعنا كاين 1 2 كاين 2. دايما الترقيم هذا راح يكون بار اوردر ديكرواسيون، يعني دايما كي نكتبو لهنا في البيسيكلو نكتبوه من الكبير حتى للصغير. داكور. متنو بالنسبة للترقيم اسكو ندير 1 هذا ولا هذا، راح يكون من الأفضل بين نشوفو لهنا لا فونكسيون اللي تهزلنا الترقيم الصغير. بين لا فونكسيون تهزلنا الترقيم الصغير راح نبدا منها 1 2 3 4 5 6 7 8 ونلحق لهنا 9. نقدر ندير هذا ولا هذا، ندير هذا خطا فيه جذر 9 10. إذا بالنسبة للجذور عندنا في 9 ميتيل، في الويت ميتيل، في الدو ان ديك دو ان ونكتب الجذور. راح يكون الاسم 8 9 ديميتيل بيسيكلو 3 3 2 ديك دو ان. D'accord, on continue toujours avec les composés bicycliques. On va essayer de nommer ce composé. On a le composé هذا toujours système bicyclo. Le bicyclo تاعنا فيه دو نو هذو لهنا. alors راح ندير لهنا نشوفو راه السيكل كبير وراه السيكل صغير. توجور السيكل كي نحي لي دو نو عندنا لهنا 2 كربون، لهنا 2 كربون ولهنا 1 كربون. صافي دير راح يكون 2 2 1. دايما قلنا نكتبهم بار اوردر ديكرواسيون، يعني من الكبير للصغير. ما نكتبش 1 2 2 ولا غلط، ولا 1 2 1 2 سيفو. توجور نكتبو من الكبير للصغير. صافي دير هذا هو لهنا لي كربون لي كاين في لو بون تاعنا. Maintenant pour la numérotation. La numérotation قلنا يقدر يكون هذا هو الان ولا يقدر يكون هذا، لأن من الأفضل راح الرقم اللي فيه لا فونكسيون، السيكل اللي فيه لا فونكسيون ويكون كاين الجذر. ألور من الأفضل الرقم في الاتجاه هذا، باه الجذر تاعنا يهزنا لانديس لو بلي فيبل 1 2 3 4. دوك نروح للسيكل دوزيام، نروحش لهنا. هذا سي ان بون، هذا الالكترون اللي كاين في لو بون تاعنا. توجور قلنا بار اوردر ديكرواسيون 4 ولهنا 5 6 et 7. alors مادام لو كومبوزي 7 سي ان هيبت، نقولو بيسيكلو 2 2 1 هيبت 2 1 هيبت 2 ان لا دوبليزون في الكربون نيميرو 2. بالنسبة للجذور عندنا الجذر في الكربون رقم 6 اللي هو 6 ميتيل، وهذا الجذر نسميه سي ان سيكلو بروبيل، وعندنا في 7 ميتيل. الوغ عندنا 6 7 ديميتيل و 2 سيكلو بروبيل. الوغ لو نون دو كومبوزي تاعنا قلنا 2 سيكلو بروبيل، نكتبهم بار اوردر الفابيتيك. 6 7 دي ميتيل بيسيكلو 2 2 1 هبت 2 1. داكور. نروحو à une autre molécule bicyclique dicyclique. واش هو لهنا on observe que cette molécule elle possède un seul nœud. هذا لي كومبوزي نسميهم سي لي سبيرو الكان. في بلاصة بيسيكلو الكان مادام كاين ان سول نو نولي نسميهم سي ان سبيرو الكان. بالنسبة للتسمية راح يكون سبيرو، نحل بارونتيز بوان، راح يكون عندي 2 انديس برك الكان. alors لهنا لي زانديس qu'est-ce qui les représente؟ toujours les représente nombre de carbone في السيكل الكبير و nombre de carbone في السيكل الصغير، وما نحسبش لو نو. alors لهنا قد عندي 1 2 3 4 4 ولهنا ثاني ما نحسبش لو نو 1 2 4 2. نحسب عدد الكربونات اللي كاين لهنا. alors نقول 1 2 3 4 5 6 et 7. 7 ça veut dire c'est un spiro spiroheptane. c'est un spiro 4 2 هبتان. بالنسبة للجذور راح يكون عندي لهنا، راح ندير ترقيم باه نعرف نسمي الجذور تاعي. ترقيمات دايما رقم السيكل كبير. لهنا ترقيم نيميرو 1 ما يكونش لو نو، ما يكون الكربون ادجونسون.
لو كاربون أجاسون يقدر يكون واحد هذا، يقدر يكون هذا، يقدر يكون هذا، يقدر يكون هذا. توجور السيكل الكبير هو اللي رقمه قبل السيكل الصغير. الوغ لهنا دابور لهنا اون نيميروت دو تيل فاصون وين يكون هذا هو 1 2 3 4 5 6 et 7. Alors, on se met le composité directement. Attends, je m'excuse. L'essentiel, les bicycles, on numérote le grand cycle, ensuite le petit cycle. مي في الاسبيرو العكس. في الاسبيرو اون نيميروت لو بوتي سيكل انسويت لو غران سيكل. هذا هو الفرق ما بين النيميروطاسيون تاع لي بيسيكل و لي سبيرو. في لي بيسيكلو نرقمو السيكل الكبير ومن بعد السيكل الصغير، وفي لي سبيرو العكس نرقمو السيكل الصغير اونسويت السيكل الكبير. صافي دير الترقيم تاعنا راح يكون في الاتجاه هذا. راح نبدا بالجذر وين كاين 1 2 راح يكون قلنا الكربون هذا ولا هذا ولا هذا في الادجاسون والنوت، واش نخيروا السيكل الصغير ومن بعد نروح للسيكل الكبير 1 2 3. لهنا كيما نحب نروح منا ولا منا سي لا ميم شوز. الجذر راح يكون كيف 3 4 5 6 7. الوغ في التسميه تاع لو كومبوزي هذا بيسيكلو راح يكون بالشكل هذا. داكور، راح يكون 1 4 7 تريميتيل سبيرو 4 2 هيبتان. نعاود ما ننساش في لي كومبوزي سبيرو الكاد نيميروتيو السيكل الصغير قبل السيكل الكبير، وفي لي كومبوزي بيسيكلو العكس نيميروتي السيكل الكبير قبل السيكل الصغير. Et merci pour votre attention.